نبداو نكابليو لا بويسونس ديالنا. دونك الفاز الاول غيمشي ل U1، الفاز الثاني غيمشي ل V1، الفاز الثالث غيمشي ل W1. والفاز الثالث W1. منساوش ان الموتور ديالنا كوبلينا اون تريونغل سولون لا بلاك سيناليتيك اللي عندنا. دونك ردوا البال البلاك سيناليتيك، واللي ما شافش الفيديو ولا ما كيعرفش كيفاش يكوبلي الموتور، يرجع لي كور اللي درنا ديال ليطوال تريونغل فاش هضرنا على لا بلاك سيناليتيك، كيفاش قرينا لا بلاك سيناليتيك باش نراكورديو داك التيبي اللي درنا. دونك هنا لينا الكونتاكتور ديالنا حاجه بسيطه، كل بورني كنقراو L1 خاصها تمشي ل L1 اللي هي U1، L2 خاصها تمشي ل U2 ولا V2 اللي V1 بلوتو، V يعني U V W هما L1 L2 L3 الحروف. دونك U2 يمشي ل V، و 3 ولا فاز رقم 3 كيمشي للبورني رقم 3. غنمشيو نجيبو لاليمونطاسيون ديالنا ونبداو في التيبي ديالنا. مثلا لينا التيبي ديالنا تاكدوا من انه لاليمونطاسيون واصله لعنا للديجانكتور برانسيبال. الديجانكتور برانسيبال ديالنا كيما شفنا في الاول كان هو 06 كيو 4، سميناه 06 كيو 4. نحطو الميتريكس هنا باش كلشي يبان ليه لا طونسيون اللي كاينه. ناخدو ما بين الفاز الاول والنوتر 237 فولت، ما بين النوتر والفاز الثاني 237 فولت، ما بين النوتر والفاز الثالث 232 فولت. دونك عندنا لا طونسيون مزيانه. نعبرو ما بين فاز وفاز، ما بين الفاز الاول 406 وما بين الفاز الثاني والثالث 401، وما بين الفاز الاول والفاز الثالث 407. دونك بارفي لا طونسيون عندنا كلها مزيانه. بالنسبه لي طونسيون المعلومه اللي بين نقول الاخوان انا هما اللي الناس عاد بادين في الدومين وجداد، انا وديما ما بين النوتر والفاز كتلقى 220 فولت، وما بين الفاز والفاز كتلقى 380 فولت. هذه معلومه عامه بالنسبه للاخوان كلهم. هنا نبداو التيبي ديالنا. اول حاجه كنا قلناها في الفيديو الاولاني لا بارتي الاولى هو اننا خاصنا الساعه اللي كاينه في اللورلوج خاصنا نقادوها. دونك مزيان. دونك هنا دابا حنا في هاد اللحظه اللي كنهضروا فيها الساعه 3 يعني 15. دونك الا بيت خاص العقرب الصغير يوجد 15 اللي هي 3. دونك هادي غير 3. حنا دابا 12 الليل 3 الصباح ندورو وما كنردش ما كنديوهاش في الارقام اللي على برا، كناخدو الارقام اللي في الداخل. دونك باش يبان لينا مزيان ناخدو الكاميرا ديالنا ونصورو في الداخل. دونك ريغلاج ديال المكنه كنرد البال الارقام اللي كاين في هاد المربعات الصغار. دونك هادي كتعني تقريبا 7:30 ديال العشيه ديال الصباح بلوتو. ولا ندور هنا 10 الصباح 11 12 نبداو دابا. عندي الارقام اللي بغيت نوصل ليهم. حنا دابا اليوم دابا 3 ديال العشيه. دونك هادي جوج ندورو دوره وحده اخرى. دونك 3 هكا كنكونو
دينا المكانه، نطلعو لا طونسيون ديالنا ديال لا بويسونس، نطلعو لا بويسونس ديال لا كوموند، نردو البال دروك. تسمع هاد الصوت هو ديال الساعة اللي كاينة لداخل اللي كنا هضرنا على ديك الساعة. دونك هنا نردو البال بأنه يقدر الموتور ديالنا يديماري دابا. نقدروا نديماريو الا درنا نطلعوا ديجانكتور بعدا هي الاولى. كنا قلنا تاع كنا هضرنا على هادو كنا هضرنا على هادي كتحكم لينا في ليطا ديال ليطا ديال هاد السنينات الزرقين اولا ليطا ديال الرولي ببساطه. فاش كانت في لو ان كتعني بانه الموتور خاصو يدور، دونك كتعني انه الموتور خاصو يدور. دونك هادو سواء الزيرو اولا الان، هاد السنينات. كما قلنا حنا دابا في المود اوتوماتيك، يعني حنا دابا في الزيرو، ما عنديش الموتور ما كيدورش، ديجانكتور كلشي مزيان، لا ريديرجونس ما ميكسيتيش كلشي مزيان. الا بيت انا الموتور ما عمرو يدور، ماكانه سوا كندور في الماكانه سوا ما ندورش في الماكانه، ما عنديش بها دخل. انا درتها في الزيرو، انا الرولي ما بقاش يتحرك، الرولي في الاطار العاديه ديالو، اولا نفورسيها انا ديالو ان نفورسيها باش تخدم، ندير لو ان باش نفورسيها بانها تخدم. اوكي، اولا نديرها في الوسط، هو الدرس ديالنا نديرها في الوسط باش انا اللورلوج هي اللي تحكم. دابا ديجا عندنا 3 و5 دقائق، نحاولوا نقلبوا على 3 في المكانه اللي على برا. هي دونك هذه هي 3 في المكانه اللي على برا. دونك انا 3 وربع ساعه بيتو يخدم، الا وصلت 3 يخدم. دونك رديت ليطا، انا رديت لهذا درتو انا هو اللي يكون لو زعما اكسيتا. هاي دابا تخدم ربع ساعه وهاد تسكت، وهاد تسكت تتوصل مثلا 4 د العشيه وتخدم تاني، تخدم واحد شويه ديال الوقت ياك مثلا، وتسكت شحال ديال الوقت، وتخدم في 8 ديال الليل مثلا، وتسكت بزاف توصل ل2 ديال الصباح وتخدم من 2 حتى 4 بيتو يخدم. وهي كذلك، هي طفى من 5 د الصباح طفى حتى 8 د الصباح وتخدم حتى 10 وتسكت. وهي هكا باش نتاكدوا من هادشي اللي قلنا دابا، وندوروا نسرعوا في المكانه. فاش وصلت الوقت اللي قلنا ليها تسكت تسكت. دونك غتمشي حتى ل6 د العشيه. دونك غتمشي تمشى تولي خدامه 8 حتى ل10. كل ما كتمشى المكانه كل ما كدور الساعه، كل ما دوك لي كونديسيون اللي قلنا لهم حنا هنا في هذه الحاله ديالنا حنا دابا وصلنا 2:30.
وجوج ونص فهادي. دونك من جوج حتى لستة، من جوج حتى لستة الصباح غيكون لاري، لأنه سولون على حساب هاد الرولي اشنو درنا فيه. جوج دونك 3 الصباح حتى ل5 الصباح. 5 الصباح هاهي الخمسة كاين لاري. هاكا نكون انني تمكنت. واخا نتيستيو هاد الديجانكتور واش يقدر يقطع لينا على السيركوي. حنا نفورسيو انه يدور ياك، ونديرو الديفو. هذا بوطون تاع التيست، الا وركت عليها يكون تيست لي ديجانكتور. دونك قطع ديجانكتور، الكونتاكت تحل والموتور وقف. نعاود نديرو مكانه ونتيستيو لا ريديرجونس ديالنا واش يقطع ولا ماهيش يقطع. لا ريديرجونس حتى هو قطع. رديتو البال لو سونس دو روتاسيون، رديتو البال لو سونس دو روتاسيون في هذه الحاله. نديرو لا ريديرجونس لو سونس دو روتاسيون بحال هكا. الى جينا وطيحنا لاليمونطاسيون ديالنا بوغ غيزون دو سيكوريتي، وقلبنا اونتر دو فاز. فيما قلبناهم هنا في الموتور، فيما قلبناهم غير نرد البال باش ما يكونش سو طونسيون، باش ما نصدقش، باش ما يضربنيش الضو، باش ما نتسعقش. درت على دورجونس مزيان. دونك ردي البال لو سونس دو روتاسيون تقلب، كان كيدور هكا حتى ولا كيدور هكا. باش نقلب لو سونس دو روتاسيون ديما كنقولو في تريفازي، يسوفي انا ببساطه انني نقلب ما بين جوج ديال لي فاز. هكذا نكون تميت تي بي ديال اورلوج ميكانيك مع ديماراج ديريكت. وكيما درنا مع ديماراج ديريكت كنغيرو غير في الكونتاكتور، هنا نديروه مونوفازي وناخدو اي حاجه مونوفازي، فاز ونودر ندخلو الفاز والنودر ونخرجو الفاز والنودر ونخدموها. اكواريوم، الفلتر ديال الاكواريوم، ليكليراج ديال اي حاجه، ليكليراج اكستيريور، ليكليراج بوبليك، اي حاجه بينا نخدمو بها واحد المكانه ونتحكموا في الوقت. خدمت سكوت على حسب اشنو كندير انايا في هاد السنينات الزرقين، على حسب المكانه اللي كاينين في الداخل ديالها. انا دمتم في رعايه الله وحفظه، الى الملتقى في درس اخر ان شاء الله.